بحركم بالكرم ما واحد يفويه، ولكم تاريخ ظل بين العرب دويه. بحركم ما قدر كل واحد يفويه، ولكم تاريخ ظل بين العرب دويه. شيخ حسين قال نروح هسه البيت ابو عويه، شيخ حسين قال نروح هسه البيت ابو عويه. حسين بن السمحق يتشيم بيكم يا البزون، حسين بن السمحق يتشيم بيكم يا البزون. الكل ما رطيها البزون. اهلا وسهلا، كثير الهلا. انتم اهل المحل، استريحوا. كثير هلا، مساكم الله بالخير، حياكم الله، اهلا وسهلا ومرحبا، كثير هلا، حياهم الله. شلون ابو رحيم؟ شلون الصحة؟ شلون كيفك؟ شلون إن عمام؟ شاء الله. مستانسين على اخباركم؟ كيفكم طيبين؟ حياك. يسلمك اهلا ويعزك. الله وسهلا يسلمك. ومرحبا، خطوة عزيزة. عزيزي يا شيخ هلا ويا الله مرحبا. يسلمك، الله يعزك. نورتوا البصرة. الله يسلمك. كل الهلا بكم، ان شاء الله ما تعبتوا، حياكم الله. قليل في اخوان يا هلا وعمام ومعلم، ما وراه يا تعب. كثير هلا. شلون كيفك؟ شلون الاحوال؟ شلون عمامك؟ شلون الديار؟ كلكم زين؟ طيبة. الله يا يسلمك. هلا يا مرحبا، كل الهلا بكم. كثر. اهلا وسهلا ومرحبا، شرفتوا المحل. يا هلا وسهلا. من دياركم، الله يسلمك. من محافظتكم الى بيوتكم، الحقيقة الى دياركم. يا عزيزي اهلا وسهلا. صحيح، ونعم منا. نعم منا ونعم من كل يهود البصرة. الله يبارك فيك، اهلا وسهلا ومرحبا. يا شيخ احمد اياك اليوم شيخ حسين من الحلة وقطع لك فايت يا فنزين. كثير يا هلا. يا شيخ احمد اياك اليوم شيخ حسين خطوة عزيزه. من الحلة وقطع لك فايت يا فنزين، انتم بالكرم والعيش معروفين، بالشيم راعي العيش اللي يط العيش مبين، الله يسلمك. بالشيم راعي العيش اللي كل يط طيب العيش. يشيمون بهم الله يحفظك. بافعالهم وبكرمهم. بحركم الله يسلمك. بالكرم بحركم ما قدر كل واحد يفويه، بحركم بالكرم ما واحد يفويه، ولكم تاريخ ظل بين العرب دويه. بحركم ما قدر كل واحد يفويه، ولكم تاريخ ظل بين العرب دويه. شيخ حسين قال نروح هسه البيت ابو عويه، شيخ حسين قال نروح هسه البيت ابو عويه. حسين بن السمحق يتشيم بيكم يا البزون، حسين بن السمحق يتشيم بيكم يا البزون. الكل ما رطيها البزون الله في فيك شيخ حسين. او لكم بين الطوايف مرننه ورنه، تسلم. لكم بين الطوايف مرننه ورنه، لكم بين الطوايف مرننه ورنه، ولكم تاريخ بين يا اهل الاصحنه، لكم تاريخ بين يا اهل الاصحن. زلمة الما له تاريخ ترى ما سولفوا عنه، زلمة الما له تاريخ الكم تاريخ يشيم، يا راعين العيش الكم تاريخ يشيم. الله يحفظك، الله يسلمك. اهلها والله. ما عليك زود شيخ حسين. اهلها اهلها. علومك سابقتك ان شاء الله. وصيتك طال. حقيقة الحام من بعض. وابن السم عيالك هو واخوانه، نعم نعم. وكل واحد البيكم هذا عنوانه. ابن السم عيالك هو واخوانه، او كل واحد البيكم هذا عنوانه. الرابع اللي اتفق ما يخطن يشانه، ما يخطن يشان الراب بصدر الملعب، ما يخطن يشان الراب بصدر الملعب. الله يسلمك. نعم منا، نعم منا، منا ومن اخوانه ومن عمامه. كثير الهلا، الف هلا. هلا بن العم، حياة الله. هلا بكل اسم طيب، هلا بالعنوان الطيب. الله يخليك. يا هلا ولا كثير الهلا. وقاع اهل الوفا ما خضرت عاقور، عنبر ثابتة ويشيم المحصور. قاع اهل الوفا ما خضرت عاقور، عنبر ثابتة ويشيم المحصول. عليكم لا يقل هوسات يلي الشيمون بالمنقول، عليكم لا يقل هوسات يلي الشيمون بالمنقول. الهوسه جاية تفصل على البزول وعلى فضول، الهوسه جاية تفصل على البزول وعلى فضول. يوم الصايح نعرض بيه تم كل واحد بيرق، يوم الصايح نعرض بيه. واحد ان شاء الله. الله يسلمك، الله يحفظك يا شيخ حسين. حق هالوادم تودك زلمة خواردة وعزة نفس عدك. منا. يا شيخ حسين حق هالوادم تودك زلمة خواردة وعزة نفس عدك. يا حزام القفل متعايز يشدك، يا حزام القفل متعايز يشدك. تسكت وما حكى لو قابلت ندك، تسكت وما حكى لو قابلت ندك. طيب البيك عرفن لبوك الطيب وليدك، طيب البيك عرفن لبوك الطيب وليدك. السمع عنوانه يشيم هالتمشون عليه، السمع عنوانه يشيم هالتمشون عليه. دوم ضخين فيك ما بعازت في، دوم ضخين فيك ما بعازت في. ما ميت ضميرك يا ضميرك حي، دوم ضخين فيك ما بعازت في. او ما ميت ضميرك يا ضميرك حي. ومبين يا شيخ حسين ما غطاك ليل وعي، ومبين يا شيخ حسين ما غطاك ليل وعي. يا ابو عيش الكثير الما تسوي شوي، يا ابو عيش الكثير الما تسوي شوي. بين العرب كلها ظل لك تاريخ مو بس عد دمار الطي، بين العرب كلها ظل لك تاريخ مو بس عد دمار الطي. انت من السم يا يبهن هاي علوم الطيب، انت من السم يا يبهن هاي علوم الطيب. وهاي الهوسه العلاء شيء ابنك ويستاهل. يستاهل يستاهل، كفو منك. اكو ما يفعل من يقول وانت لو قلت تفعل، اكو ما يفعل من يقول وانت لو قلت تفعل. بزودك صاحبك من يمشي يتمندل، اكو ما يفعل من يقول وانت لو قلت تفعل. بزودك صاحبك من يمشي يتمندل. للي ينخاك يوم الضيق تتحزم وتتشكل، للي ينخاك يوم الضيق تتحزم وتتشكل. وحلها انت تعرفه وما تدور حل، او حلها انت تعرفه وما تدور حل. معدل والمعدل خلفه معدل، معدل والمعدل خلفه معدل. شيخ حسين معلمك بيه العلم الغانم مبين، شيخ حسين معلمك بيه. الله يحفظك ويسلمك. انت المن تطب ديوان تتمجد. نعم يا ابو محمد. انت المن يمرك ضيف ما خايف وتتردد، انت الميوان تتمجد. وانت المن يمرك ضيف ما خايف وتتردد. الهوسه جاية تفصل عليك تلوق ابو محمد. علومك كلها الشيم وانا الشيم بيك، علومك كلها الشيم وانا الشيم بيك. سلامتك. وحنا هذا بيت بيتنا وعمام عمامنا، وحنا مرينا نشوفه ونشرب شاي نتقهوى بيتنا، واستكان هذا شاي عندنا يسوى بعير بغير مكان. بالقرعان فاتحي العمامة بالنجف، هسه رحت مره من هناك. نروح انا. ها؟ هم أطرف هذا العمام. انت لا تشتغل مشاطر ويا ابن عمك. لا والله مو ابن عمك هو راعي بيتنا. أيوة، نعم هو والله. معزب. اكيد والله. ها انا جاي اسولف تريد صار روحك. اسولف لك اللي بقلبك كله جاي يطلع. كنا نسولف، كنا عندك سولف. اي ما جاي يدور محرف هذا. لا حشاك. حق هاي النعمة حشاك اللي اطلع من يدي. والله حشاك. اخوي واسولف لك. الله والله راد لنا من هان فاتحك الباب. وفاتحه للمسعود جيراننا والله يا ابو محمد. والله هذا لا تشبع من قعدتك ولا تشبع من شوفتك. ولا احنا اليوم جايين لابو رحيم نيربو. لا والله. ابو رحيم احنا متونسين على اخباره. شيخ حسين. على اخبارك والله اخبارك. شيخ حسين. داخل العراق وخارج العراق هو تشيم اخبار. ايوه انا موردك يمك هذا لنا كلنا. والله ما حظ مو بختلنا. احنا الزود من بعض. هذا والاسم واحد. هاي الحياة مشاغلها كثيرة لا تنتهي ولا تعد ولا تحصر، لكن من يطلع صدر الفرس بعد ما ترد اللي ورا. انت اليوم طلعت وطبيت البصرة بعد نحصلك. لا انا لا خلي انا هو وين تجي؟ هو وين تجي؟ انا وياك كبير. هو لا انا وياك كبير انه ليش جبتوا وياي؟ ان شاء الله حتى ان شاء الله كفاية عليك كفاية. انت مقبول، انت مقبول، مقبول ابو علاء، مقبول ان شاء الله ابو علاء. انت ما تعال علاء، تعال خليك. احنا اليوم طلبه والله يوم فرح. اسمح لي هسه سالوني عمامي، انا ما بلغت احد ولا حشمت احد، حاسب حساب نتعشى سوا. لا شايف السلف كله. الله يسلمك، السلف كله شايف. عرفت تشوفه ما يخالف، الناس تلتم عليه. مو هذا انت تدري، انت ابن جواد وتعال وانت راعيين الى يارك يعني بينك وبينه 200 متر ونصف فاتحته وشيع اليوم. واحد من عمامك بالنجف اقسم لك بالقران مو عذر، وحق هذا درب حسين مو عذر، ومن هذا البيت ما تعذر، هذا البيت انا فرحنا طب والله انتم اي خلينا هيك والله خلينا مرتاحين، بس نبقى نطلب. اي نطلب الجاية الثانية ابو سعاد. ابد يمه ان شاء الله. خوش هذا بيته هو المعزب من الحلة يقول لي قاصد. ايوه هذا كبير. لا مقبول ابو عويل قبل 600 كيلو بيني وبينه. حنا طي المجد، حنا شمس تجلى للظلام، ساس طيبة وللمكارم للكرم هي ضايفه. حنا قوم ما تهاب ولا تحب الانهزام، ما تهور عافنا ما حتى زاد حايفه. ساسنا معروفة واللي يلتجي له ما يضام، ربعه الكثران عدوا فوق راس النايفه. المنازل وسط نيد ومنازل وسط شام، ساطيه تطع على العدوان ما هي خايفة.